السلام عليكم التلاميذ، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ من بعد ما شفنا لي فونكسيون ولا لي ديريفي ديال لي فونكسيون اوسيال، غنشوفوا دابا لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون ديريفي، بالعربيه كيتسموا العمليات على الدوال المشتقه وكيفاش كنتعاملوا معاهم. سوا اي سوا اي يفي دو فونكسيون واحد جوج ديال الدوال ديريفابل، يعني قابل للاشتقاق ولا مهم تقبل الاشتقاق سيغ اش سيغ اي على واحد لانترفال. كنا شفنا لي بروبريتي اللي ما شافهمش رجع الفيديو. اي كا ابارتيان ار واحد العدد مزيان، كا ابارتيان ار سيتادير يقدر يساوي لنا موان 1 2 موان 3 اكسيتيرا. المهم عدد كيف ما كان قريتو الاعداد الحقيقيه. تري بيان، دونك غندير واحد الجدول غنعطي كاع لي فونكسيون اللي كنخدم انا. ركز معايا ان هادشي مهم بزاف. هنا غندير اف دو اكس، هنا اف اش اف دو اكس بي. تري ملي كيكون عندك لا سوم سيتادير اي دو اكس بلس في دو اكس لو تو بي. ملي كيكون عندي لا سوم بغيت ندير ليه لا ديريفي، كنفرق عليهم البريم. اش كتولي؟ كنعطي التيرم الاول بريم، كنعطي التيرم الاول بريم بلس اش التيرم الثاني اش بريم. متفقين؟ ثاني حاجه ملي كيكون عندك الملتيبليكاسيون على هاد لا فورم هادي اي دو اكس ملتيبلي بار في دو اكس لو تو بريم، اش غادي ندير؟ غادي نفرق عليهم اش ولا غادي نرجع لك لا سوم. قولوا خصك تعقل على واحد القاعده، ديما الملتيبليكاسيون كتكون مرتبطه بالبليس، وديما القسمه كتكون مرتبطه اش بالناقص سوستراكسيون. عقل على هاد القاعده غتنفعك من بعد. تري بيان، دونك اش غادي ندير؟ غادي ندير اي دو اكس بريم ملتيبلي بار في دو اكس بلس اي دو اكس ملتيبلي بار اش في دو اكس بي. متفقين على هاد النقطه؟ حاول تعقل لي على هاد القواعد هادو لانهم مهمين بزاف بلا ما نبقى داوي. تري امبورطون هادشي، غتحتاجوه بزاف في الدروس اللي جايين ملي غندخلو ليكسبونونسيال والفونكسيون ديال اللوغاريتم. غنحتاجو هاد لا ديريفي هادي بحال هاد الحوايج هادو. متفقين؟ ملي كتكون مثلا كانت عندك باغ اكزومبل الفا ولا كا ملتيبلي بار اي دو اكس لو تو بريم، اش غادي ندير؟ هاديك كا واحد الكونستانت كنخرجها ملتيبلي بار اش اي دو اكس كندير ليها اش لا ديريفي. باين غنشوفو هادشي في لي زيكزامبل. ملي كتكون عندك باغ اكزومبل اي واحد 1 ديفيزي بار اي دو اكس، بغيت انا ندير ليها البريم، اش غادي ندير؟ تقدر دابا كاين اللي غيمشي يطبق هاد القاعده هادي، لا غطول عليك الخدمه صحيحه، ولكن غطول عليك غير الخدمه، ما ديرهاش ديريكتومون. غتجي غتطبق هاد العلاقه هادي. اش غادي ندير؟ غندير واحد الموان و اي دو اكس غندير ليها لا ديريفي وغنديفيزيها بار اش اي دو اكس بلا بريم، ولكن غندير اش لو تو او كار. تري بيان، كنتمنى نكون وصلت لكم الفكره. زيد لا ديريفي اللي نقدروا غندير واحد خط هنا وغنزيد واحد الجدول هنايا. ملي كتكون عندك، شوف معايا لاحظ هنا، ملي كتكون عندك
باغ اكزومبل اي دو اكس ولكن لو تو على بويسونس ان بغيت ندير لها انا لا ديريفي، بغيت ندير لها انا لا ديريفي، اشنو غندير؟ انا نورمالمون ما خصنيش ندير هاد البريم هادي غير باش كنوضح لكم. شافقين كيش كندير؟ باغ اكزومبل 2 اكس موان 1 لو تو او كار، هادي هي اللي شنو بحال هاد لا فورم هاد اللي ما فاهمش. غنعتبر بان اي دو اكس هي 2 اكس موان 1. غنشوفوا هادشي في لي زيكزارسيس. اشنو كندير؟ هذيك ان كنهبطها لتحت ملتيبلي باغ اش اي دو اكس، ولكن كندير ليها البريم ملتيبلي باغ اش اي دو اكس اش لو تو على بويسونس ان، ولكن كنقص درجة. بخير، نتمنى نكون وصلت لكم الفكرة مزيان. باغ اكزومبل ملي كتكون عندك الغاسين ديال اي دو اكس، اشنو كندير كيكون فيها الغاسين؟ متفقين اشنو كندير؟ كندير هذاك الاي دو اكس كندير ليه البريم وكنديفيزي باغ اش دو غاسين دو اي دو اكس. عقلوا على هادشي، عقلوا على هادشي هذا لانه عقلوا على هادشي لانه مهم مزيان. المهم تقريبا هادو هما لي ديريفي اللي كاينين. الا كان كانوا شي ديريفي اللي كنستخدموا بزاف لي زيكزامبل، الا كانوا شي ديريفي ما شناش في هادشي هذا غنديروا لي رابيل، ما كاين حتى شي مشكل. دونك نقول هادشي هذا باش ندوزو لي زيكزارسيس ولا لي زيكزامبل. يلا تري بيان. دونك غادي نمسح وقف الفيديو ونقول على خاطر. حط لي ديريفي حداك نقولهم، كتبهم في ورقه وتبع معايا. خدم لي ديريفي راسك عاد باش تشوف الكوريجي ديالو. غنعطيو اكزامبل. باغ اكزامبل لا ديريفي ديال اش؟ ديال 3 اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 1. بغيت انا ندير لا ديريفي وعطاك المجال اللي قابل للاشتقاق عليه اي ايكال ار. تري بيان. اول شرط غادي نحط كيل كو سوا اكس ابارتيان ا ار. Quel que soit x appartient à R, 2 points. f de x égale 3x au carré plus 4x plus 1. Le tout au carré. انا بغيت ندير لا ديريفي. شنو قلنا؟ ملي كيكون عندك لا سوم كتفرق عليهم بريم اش غتولي؟ دونك f de x prime égale 3x au carré le tout prime plus 4x le tout prime plus 1 prime. Très bien. اشنو قلنا؟ نذكروا بلي لي ديريفي ايزيال الا كانت عندك 3x ولا الفا على بويسونس الفا اكس على بويسونس 1. شنو غادي ندير؟ غنخرج هادي، بغيت ندير لها البريم غنخرج هذيك الفا و اكس على بويسونس 1 غندير لها البريم. اش غادي ندير؟ هي 1 ملتيبلي باغ اش اكس على بويسونس 1 موان 1. عقلوا على هاد البروبريتي ولا هاد لا ديريفي. دونك الا بغيت نطبق هاد لا غولاسيون غادي نطبقها هنا. اش غندير؟ غنعتبر بان الفا هي 3 وغنعتبر بان اكس او كا اكس على بويسونس 1 هي اكس او كاري. طبق لي القاعده ديالك اش غتولي؟ 3 غنخرجها 3 ملتيبلي باغ اكس بريم بليس ملي كيكون عندك اكس بريم اشنو كندير؟ كان اليميني ديك الاكس وكنخلي تو سامبلومون غتبقى هنا 4 اكس غان اليميني ديك الاكس وغنخلي 4 مازال.
لا ديريفي ديال ا لا ديريفي ديال ا عدد زيرو دونك غنحط هنا زيرو. تري بيان. égal 3 multiplié par x au carré اش غادي يدير 2 multiplié par h x 2 moins à la puissance de moins 2 x 2 moins 1 c'est 1 donc اش غتعطينا finalement 2x اش غنحط هنا 2x مزيان plus h plus 4 وكنحسب 2 fois 3 fois 2 c'est 6x plus h plus 4 مزيان. وانا لقيت لا ديريفي ديالي تو سامبلومون. ساهل هادشي الوليدات، حاولوا تخدموا هادشي اللي غنعطيكم، هاد لا ديريفي اللي غنعطيكم هنا كاكزومبل. f de x égale 3x à la puissance 3 plus 4x au carré plus x plus 1 i égale r. يلا خدموا هاد لا ديريفي هادو صيفطوا ليا، ما كاين حتى شي مشكل. يلا نمشيو مثال اخر، حاولوا تكتبوا هاد الشيء هذا. غنخلي هاد لي ديريفي هادو تري بيان. غنمشيو دابا اكزامبل 2. اكزامبل 2 f de x égale f de x à la puissance 4 multiplié par sinus de x وعطاك i égale r. يعني غندير غنحسب لا ديريفي في i اللي هي r. اش غادي نقول؟ كيلكو سوا اول شرط ضروري كيلكو سوا x appartient à r 2 points f de x prime égale x à la puissance 4 sinus de x لو تشوف بريم. غنطبق هاد لا غولاسيون هادي. اشنو هي؟ واخا كتبتها هي يو بريم فوا في بلس يو في بريم. طبق لي لا غولاسيون ديالك، غنعتبر بان x على بويسونس 4 سي يو بريم هي يو، وغنعتبر بان سينيس دو x هي في. دونك شحال سي كومبيان؟ سي x à la puissance 4 le tout prime multiplié par sinus de x plus x à la puissance 4 bleu prime multiplié par sinus de x prime. Donc le prime اشنو قلنا؟ هاد لا غولاسيون كنطبق هاد القاعده هادي، ولكن باغ اكزومبل هنا ما كاينش الفا، يعني نحيدها غتبقى اش غير هاد لا فورم. x على بويسونس 4 غنعتبر بان 4 هي 1 دونك هبط لي هذيك 4 ملتيبليي بار x على بويسونس 4 موان 1 4 موان 1 سي 3. اش غنحط هنا 3 ملتيبليي بار سينوس دو x بلس x على بويسونس 4. شنو هو السينوس ديال x بريم؟ سي كوسينوس دو x. اللي ما شافش الفيديو اللي فات شرحت هادشي. كوسينوس دو x. Très bien. 4 fois 3 c'est 4 à la puissance multiplié par x à la puissance 3 sinus de x plus x à la puissance 4 sinus de x. وانا لقيت لا ديريفي ديالي تو سامبلومون. ساهل هادشي تري فاسيل، ما كاين حتى شي مشكل. طبقوا غير لي غولاسيون ديالكم وغتفهموا هادشي. الوغ غنعطيكم امثله، نزيدو شي مثال اخر ماشي مشكل، ما فيها باس. دونك كتبوا هادشي هذا. Par exemple 3, f de x égale hier 1 sur x au carré moins. اشنو غندير؟
calculer المهم عرفتها المجال quel que soit x appartient نورمالمون صافي نورمالمون شنو غنقول غتمشي تحدد مجموعة التعريف وغتلقى لا ديريفي ديالك. المهم حاولوا تلقاوها نتوما بلا ما نضيعوا فيها الوقت. غندير quel que soit x appartient des deux points f de x égale 1 divisé par x au carré moins 1 لوتو بريم. اشنو غنطبق؟ اشنا هي لا غولاسيون اللي عطيتكم قبيله؟ هي ملي كيكون عندك واحد على اي لوتو بريم. اشنو غادي ندير؟ غندير واحد الموان اي دو اكس لوتو بريم ديفيزي بار اي دو اكس لوتو او كاري. غنعتبر بان اي دو اكس هي اكس او كاري موان زان ونطبق لا غولاسيون ديالها. يلا ركز معايا لاحظ معايا اش غادي ندير. Donc, deux points f de x prime égale moins i de x prime, يعني غندير لها البريم ديالها i de x moins 1 لوتو بريم divisé par x au carré moins 1 لوتو au carré égale علاقة كتجيب علاقة ملي كيكون عندك i de x لا سوم بليس ولا موان ما كاين حتى شي مشكل. ديال في دو اكس شنو كندير؟ كنفرق عليهم بريمش كندير اي دو اكس لوتو بريم بليس موان اي في دو اكس بريم. متفقين؟ يلا اش غادي ندير هنا؟ اكس او كاري بريم موان 1 لوتو بريم ديفيزي بار اكس او كاري موان 1 لوتو او كاري égal moins 2x au carré c'est 2x au carré c'est 2x اش غندير هنا 2x moins 1 بريم شنو كتعطينا هي 0 اش غندير هنا 0 divisé par x au carré moins 1 لوتو au carré égal صافي غندخل عليهم الموا باش نحيد الاقواس غتبقى هي moins 2x لان الزيرو كيمشي divisé par x au carré moins 1 لوتو au carré وانا لقيت لا ديريفي ديالي تو سامبلومون. دونك تشافوا بهاد القدر هذا الوليدات حاولوا تراجعوا هادشي هذا باش ان شاء الله نمشيو مزيان. دونك اللايف غادي يكون ان شاء الله في القادم في لا سيمين ولا هاد لا سيمين هادي غنشوفوا واحد اللايف مراجعه شامله لهادشي هذا وغندخلوا لي تيب دي فونكسيون لان باقيين غير في لا ديريفي باش تولفوا على الحساب ديالو. دونك الله يعاونكم اي بون كوراج.